السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني، نتمنى تكونوا بخير وأحوالكم إن شاء الله بخير. في هذا الفيديو ندير مراجعة خفيفة لهذا الهاتف الجديد من ايتيل A37 16 جيجا في الروم و 1 جيجا في الرام، 3020 ملي أوم الباتري، و فيرسيون اندرويد 10، كيدعم HD بلس 5.0 في فول سكرين ديال الشاشة، و السيركوي ديال هذا الهاتف هو كوادر كور. هاتف رائع وزوين وثمن رائع ايضا. على بركة الله نفتحو هذه العلبة. على بركة الله نقوم بفتح هذه العلبة. هذا هو الهاتف. شكل رائع ومختلف عن الفئة القديمة A36، وكاميرتين خلفيتين وديزاين جميل أيضا، وثمن رائع أرخص من ثمن A36. يأتي معه بوشيت عادي، كذلك إيكوتور وكابل وشارج. هذا ما يوجد في هذه العلبة. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو، لا تنسونا دعمونا باللايك لكي نستمر في وضع جديد إن شاء الله في فيديو قادم إن شاء الله. تحية للجميع.